هم شايل ممنوعات، يعني هم اثنيناتهم شايلين ممنوعات. عمي مو قلت لك شايل انا ما شايل. لا. انا شو علي قلت لك؟ شنو الممنوعات؟ اخويا شنو ايش عليك؟ هم اللي قالوا يمك لو لا؟ انا هسه جالس اسوي لكم شيء خير، يعني جالس اساعدكم. هو مو قال لك ابو التاكسي، مو حاكاك قال لك مو وياي. اخويا تعال هسه، تعال انت هسه تعال. ماجد راح بس تجي لي فدوه. حيدر شنو الممنوعات؟ ما ادري هسه انا غير شايفين حتى يواجهوني بيهن. يعني شنو الممنوعات؟ اخويا انت تعال وجيب، اخويا تعال وجيب هدوم له وجيب هدوم لك. انا اخوك، انا وين؟ ها؟ كان شنو؟ اي انت غير وياه. انا وياه ما ليش؟ اخويا هو قال على اسمه كان شنو يابا هو شغل؟ انت مو قلت كفيلك فيني. اي ما اعرف، هو الامر قال خليه يجي، هو انت مو معترف عليه لو لا؟ انه اخويا جيب شنو انتم لو شنو؟ فدوى لعمرك، انت هسه تجي لو لا؟ تجيب كفيل لو لا؟ ها؟ كفيل انا كفيل، شنو السالفة؟ مو انت جيب غيرك، مو هو قايل اسمك، خاف انت ياخذوك. ايش قايل حيدر؟ انت جايب اسمي؟ اي يلا، قلت يلا، قلت له ماجد يكفني، بس تعال هويتك ماجد وتعال. يلا هسه جاي. اقول لك جيب وياك هدوم خويا ماجد. شكو هدوم على شنو؟ جاي مصلخ شنو؟ جيبوا. والله كنت هدوم.